ما الذي نفعله إذا تعارض العقل مع النقل؟ هذا السؤال المحير أوقع كثيرا من الناس في ضلال كبير، وتعددت الإجابات الخاطئة فيه. أما الصواب فبسيط، فنقول بداية: العقل دليل شرعي وليس شيئا مقابلا للشرع، بل هو نوع من أدلة الشريعة. لكن مشكلتنا دائما مع الأهواء الفاسدة المستترة بالعقل، فإذا تعارض العقل مع النقل نقدم القطعي منهما، فلو تعارض العقل القطعي مع النقل الظني نقدم العقل. مثلا 1+1=2، هذا يقطع العقل به. فلو افترضنا وجود نص في النقل ظني الدلالة أو الثبوت يخالف هذا الحكم العقلي القطعي، قدمنا العقل القطعي على النقل الظني، لأننا حينها سنتيقن أن نسبة هذا النقل للوحي خاطئة، وأنه ليس وحيا بل هو خطأ في فهم بعض الناس. أما لو تعارض النقل القطعي مع العقل الظني فسنقدم النقل القطعي. فمثلا الصلاة واجبة، هذا معلوم قطعا من النقل، فلو افترضنا أن رجلا ظن بعقله أن الصلاة غير واجبة وجب تقديم النقل القطعي على هذا الظن العقلي الفاسد. أما لو تعارض عقل ظني مع نقل ظني فسنرجح حسب الأدلة والمرجحات. وقد يتساءل البعض: ماذا نفعل لو تعارض عقل قطعي مع نقل قطعي؟ والإجابة أن هذا لا يكون أبدا، فكل تعارض بين العقل والوحي إما أن يكون العقل فيه فاسدا، أو تكون نسبة هذا النص لله ورسوله خاطئة، فهو ليس وحيا. مستفاد من كتاب التسليم للنص الشرعي للدكتور فهد بن صالح العجلان.